ما إن غيرك يا الله. هؤلاء الشهداء ما زالوا حيين طريين في قبرهم، رائحة المسك تفوح من القبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هنا في درعا وفي هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هو القبر تفوح منه رائحة المسك. هؤلاء شهداءنا. الله أكبر. كأنهم تو استشهدوا في هذه اللحظة، ما زالوا طريين في قبورهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. وديكم معاهم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر والعزة لله. الله أكبر الله أكبر والعزة لله. الله أكبر. تفوح منهم رائحة المسك. تفوح منهم رائحة المسك. هؤلاء شهداءنا. هذا كي لا ننسى. شم الريحة يا شباب. سبحان الله. الله أكبر. هذه رائحة المسك تفوح منهم. الله أكبر. الله يرحمه. دفنوا في ملابسهم. هؤلاء شهداءنا. هؤلاء هم شهداءنا. الله أكبر والعزة الإسلام. شامين ريحة المسك يا جماعة؟ صدق رسول الله. صدق رسول الله. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر والعزة لله والمسلمين.